السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. هذا الفيديو راح دمج لكم فيديوهين، game السوداء و game عادي لعبناه. game السوداء هذا كنا امبارح بعد ما سجلنا الفيديو وخلصنا قدرنا ندخل game السوداء، لعبنا شوي وبعدين نسكر. فدخلنا squad لبناني، شاب لبناني ومعه squad كردي وشباب رفقات لبنانيين وسوريين يعني والاكراد. فطلبوا بعد ما خسرونا بال game طلبوا منا room، حكينا معهم. اول game خسرونا هون، طبعا راح تشوفوا الفيديو كمان شو السبب، لانه كل ما عم تضربهم طلقه ما عم بيموتوا، عندهم كان lag كثير ما كانوا عم يموتوا. طلبوا منا تحدي رومات انه نلعب رومات، وطلبوا مني صور لهم ال game ونزل، اذا خسرت ولا ربحت انزل game، وانا وعدتهم بهذا الشيء، اذا خسرت ولا ربحت راح صور ال game. فصورت ال game وراح ننشره اليوم. تحياتي لكم شباب، اكيد هلا راح تشوفوا الفيديو، بما انكم اشتركتوا بالقناه راح تشوفوا الفيديو. هذا الفيديو على طلبكم، قلتوا لي صور ولا لا ونزل، اذا خسرت ولا ربحت راح نزل لكم اياه. و game الثاني لعبناه اليوم ونزلنا مطار، كان في مواجهات حلوه وتحاصرنا على الجسر من وراء ومن قدام، من طلعوا عالم ورانا ونحن راجعين من المطار، فحاصرونا، صرنا تحاصرنا بالنص، صار في مواجهات كثير حلوه وصار في لقطات كمان كثير حلوه، دعسنا عالم بالسيارات اللي مكمبره والطاوه وشغلات حلوه كثير. بتمنى يعجبكم الفيديو. اذا كنت اول مره عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناه، تفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا جديده وفيديوهاتنا سابقه. وبدي طلب من المتابعين يعطوني اسم برنامج للبث، عندي برنامج للبث بس عم يصير عندي lag كثير، حتى لما عم بضرب على الشخص ما عم ينصاب، لانه بكون عنده ال lag، من عندي ال lag انه طلقاتي ما عم بيجي بالشخص. فالايباد عندي بترتفع الحراره بتصير سخنه كثير، ما عم بحسن اتحكم بالايباد. فاذا حدا عنده برنامج حلو للبث يبعث لي اياه على الانستغرام. شكرا لكم ومشاهده ممتعه، والسلام عليكم، اشوفكم فيديو جديد. لما تشوف الواحد ناجح بتحكوا عنه هكر، طيب ليش؟ لاني عليكم خطر، راح بلغ علي لما وقعت وانت في الهيك سوى report مني انقهر. اسلوبي احترافي عادي ما تستوعبه، ماني بهكر لكن معكم العبه، مع المعاقب يلي يسحل يحرق يقتل ويبكي الخصم من ال grenade يضربه. اتهمتوني بالهكر، تحاشوا غضبي لما احقد والعب احسن من الهاكات، لما بخلي الخصوم تكوبس فيني. شو بتتوقع من لاعب بيتعاطى headshotات؟ تحسب نفسك لاعب ولك انت bot لتصير محترف. اسوي لك كورس عندي، شوف اول search عند باليوتيوب كيف العب مثل قهرمان الكردي. بعد هالكلام القاسي مو سمع لهن اصوات، كلامي كان عليهن قاتل الصوت لك اصلا عادي كلهم نوبات، واني متاكد ما يبلغ الا المضغوط. ابو خليف تعال مطار ابو خليف، ابو خليف روح روح نزل ابو خليف. بص ما راح النت. لا ابو خليف لعيون الشباب. بس لا لا لك نزلت بحضن بالحركة العادي. ادخلوا لجوا، ادخلوا بحضني كالعادة. بلال انزل. وراك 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 وراك. عنا عنا عنا. وينه؟ قدامك. كفو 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 شينا. اجا بلال اجا لك. تعال لك، هرب ليك هذا، هرب تعالوا. لك انكسر الباب احسن ما انا كمان وقعت. ترى ليش بدك بال loot؟ عيفوا عيفوا. يلا هاي بدل. لك عيفك من ال player، تعال نشيل هدول. اكيد اكيد ما عنده شيء، ما عنده شيء، نروح نشيلهم يا اخي. شو بس هلا بيشيلوه بكسر ويعني. نزل لتحت من ورا عم يركض. تعالوا لعندي، دخل على البيت. اتوقع صفقان. نروح على الفلير. شيلو ثلاثة معك. حرامات 8 معي scope 8. وينك طيب؟ تعال. ايه انقطع النت، قلت لك معي scope 8 بس. هاي وراك قرمان وراك. I got supplies. نطلع. لا طلق flare. مين معه مسدس؟ وين؟ هاتوا. عند بلال. خلص drop انت خذ. دبرت الأم اللي ما هيك عادي ده خوذة عادي، بس الأم لا حدا قرب عليك فقبل ما كسر رجله. انا بس بدي طلق. كفوا عليها من الاتراك. عراقيين واتراك، مين هذا الاتراك بس. تعال وين رايح يا الله وين رايح؟ طيب وقف خليني يجي لانه ما بتمشوا مع بعض انتو. ما ضل بنزين. تعال خلص عبى بنزين. لك معي بنزين ومع sniper بنزين. راح النت. شوف راح النت. اجا بجيب الجلطة لواحد والله العظيم. هاي البنزين اللي صرفت عليها عبت لك اياه. يا حيف على البنزينات. لا صار اللتر 500 اليوم. يا بلاش. وين قاعد؟ قاعد تحت البير انت؟ ايه اوه في كمين. ايه هن جماعة ال flare. اوه قهرمان جيب الطلقة. على السيارة على السيارة على السيارة. اعطيتوني سواقة؟ عشان نلحق نسرق سيارات. ورا السيارة ورا Enemies السيارة. ahead! هون ايش هون صار؟ هون. Enemies ahead! هذاك. حرام كفو كفو وحش. راندي حرام كفو. والله على هذا النت كنت ميت. صار لك؟ كان وين راح؟ لا ايه عم يصير lag. خلينا نروح. عالجبل عالجبل عالجبل. لا تفنش لا تفنش، كبروا لي شباب. قهرمان قهرمان. في الثانية اجى. شوف شوف يلعب لعبلو فنشوك. ناس هون كمان. Enemies ahead! اجت سيارة. ضربوا flare. واحد knock. هذا يجي ياخذ ال AWM، هذا يجي ياخذ ال AWM. وين ال AWM؟ مع sniper. هذا معي معي. وين sniper؟ وين طلق؟ انزلوا لتحت انزلوا لتحت يا يا الله. الله انزل. اوه عصرنا. لا راندي انزل لعنا. وينكم؟ راح دمي، ما عندي دم كمان. ورا السوق قهرمان. قهرمان لا تروح لحالك، عم عبي دمي. ما انت كنت ماشي وراي بعد ما وصلت لهنيك عم يقول عم قول له ما يروح. خلص خليكم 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 راح ينتهوا ببعض. خليكم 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 خليك خليك. حاول فوق كمان. بدي مشاريب، ما عندي مشاريب. تعالوا هلا تعالوا. اي جي. فوق فوق فوق، مش عارف تروح لو كنت تبكين تبكين. راح النت راح النت. هاي أميرة مو مضبوطة بربي، إيه ما شاء الله عليها، يا تلعب منيح يا مو مضبوطة. لا واحد راح، أميرة راحت. كفو. ليكن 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 ليكن، تعال. ديروا بالكم من ال zone. ها كفو. اكل اثنينهم يا اخي. كفو. كفو. رامي سكر صوتك شوي بس يزبط النت عندك. ما عمل والله قاعد كبير. وين راح؟ كان قدام قدام. هذاك. ليك عالم، عالم بالبيوت، عالم بالبيوت، ما راح نحسن نوقف. بالبيوت صار لها كمان. لا اتوقع. اجت باقي كمان. باقي ثاني. كفو. ما اعرف ليكو هون وين مكمبر، ما اعرف ضربني. ورا الشجرة هاي اللي على اليسار. ايوه. بلال تعال معي. بقينا هذاك. لا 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 تغني تفضل. ايش صار؟ لا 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 هلا يروحوا نص المكتب. قاعد ادور على هدول الاربعة مكمبرين. هذا هو كمبرة. لا تكمبر. كنت شايفه، كنت شايفه بس ما قلت مشان ما تسرقوا لي اياه. خليت ربي ما معي كيلات. والله انا حنطلع على الجوانب. هذا كمبر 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 حبيبي، حبيباتي كمبروا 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 حبيباتي كمبروا. الله يقويكم على الكمبرة. يلا خلي لك اخر kill انا وبلال، يلا حقك علينا. يلا يلا حبيباتي يلا كمبروا كمبروا، الله يقويكم. يلا الله يقويكم على فعل الخير والكمبرة. يلا ليكو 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 بلال بلال بالطاوة بالطاوة بالطاوة. ليكو ليكو ليكو. ليكو عندي عندي، اطلعوا اطلعوا ليكو. معه DB. لحظة لحظة لا تطلعوا لحظة. خلي لقم. ايه ركب سموك، سموكات سموكات. لحظة لحظة فوتوا بسموكات. خليه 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 يحترق شوي. ايه مات كمان بيصير. طلع على السطح. دير بالك حبيبي. خلينا بش عليه وما تقرب. نزل نزل تحت ليكو. تعال طاوي طاوي علوبي. يلا كفو كفو GG. دمجت يا شوي. كفو علوبي علوبي لك. يلا يلا خلينا نسوي له تابوت. نسوي له تابوت. ما وينه وينه؟ خلينا نسوي له تابوت. رحمة الله عليك. يحب الصورة المصغرة كمان. حرق لك طول بالك يا زلمة، عم بفتح تصوير. يلا عادي. اخذ واحدة والثانية. اخذ واحدة. اخذ واحدة هذا. اوه هو عم بسحب. Reloading. اكل طلقة؟ قول ممنوع ال camper وما بعرف شو عم يكمبروا. يا زلمة عم بفتح التصوير وانت بتضربني؟ في صدى بصوت؟ اكل وحدة. عم بزومه. هذا الابيض. ليك حتى عندي ما عم يلقم يا والله. اخذ طلقة. عندي lag فظيع. لا يا الله كفو. Killing spree for the blue team. اخذ طلقة. اكل واحد يا ابو الابيض. هذا كمان اخذ طلقة. يا زلمة والله. The blue team is unstoppable. كنترول بدي. The blue team is in the lead. هذاك مكمبر، هذول في عم يكمبروا، قالوا ما في كمبر. عادي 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 عادي. Killing spree for the blue team. طردته ما مات يا الله. Cover me. خليني عبي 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 عبي. يا زلمة لك عم يزدموا يا اخي احمد. عيفك من عيفك من ليش شوف ليش شوف. اخذ طلقة النت عندي ما شاء الله ايش قوي. تمام شباب بس هدوا المايكات. لك لا لا خلص خلص بدون سبعة عم بصور. يلا ما بدي غلط بال game هذا. Target down. يا زلمة ملقلقين ملقلقين. انا بطلق بالله. كفو كفو. انا بدمج وانتو خذوا، انا بعطي طلقة. ايوه هيك صار فيني، انا كمان هيك صار فيني، ما عم بيموتوا. ناخذ بين 10 لا تأيم لا تأيم احمد لا تأيم. ليكو ليكو انا هيك عم بتسلى والله. وحش وحش. لا والله هذاك. خليني اعبي يا زلمة، عبي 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 طول بالك. عم زوم عليك انا كفو. باقيين واحد. لك روح ابلعوا. ليش شوف. اعطيته واحدة وما مات. انا كمان اعطيته واحد هذاك ما مات. كان عم بضرب على الهواء فكرت انه راحاني. كمان هذا واقف ابو ابيض واقف ورا وعم يزون. شو اسمه احمد؟ هو قال لا بدون كاميرا وواقف ورا عم يزون. يلا على اساس ما زوم، على اساس ما زوم. يلا كفو كفو عاش ايدكم. يلا حلوة. 11 11 10 8 كفو. هذا اللي يتحدانا هذا هو الرد. يلا كفو.